مرحبا بكم شباب في البلد رقم 40، البلد الاوروبي المسلم اللي تنجم تبيت فيه في hostel ب 10,000 تونسيه، تنجم تاكل بيه ساندويتش كباب ب 10,000 تونسية والماكله الكل حلال. زيد فما flexible. والفيزا نتاعو للتوانسه ب 20 دولار لمدة شهر. مرحبا بكم في باكو، عاصمة اذربيجان. دولة فاجأتني صراحة بالنظافة، بالبني جديد، ناطحات السحاب، بال infrastructure الرهيبة والمحافظة في نفس الوقت على تاريخها وتراثها القديم. باكو هو المكان اللي تقابل فيه البوليفار مع المدينة القديمة على بحر قزوين، وبالرغم أنها كانت تابعة الإمبراطورية الروسية ثم الاتحاد السوفيتي، إلا أنها حافظت على هويتها الإسلامية من القرن الثامن. مع وصول العثمانيين ليها ولات تقريبا بنت تركيا الصغيرة، والأخوة بين البلدين تراها في كل بلاصة: البقلاوة والتاي والكفتة والكباب والحلقوم. عملتها المنات ومعروفة بالسجادة الأذري. واذربيجان كيف كيف تتسمى بلاد النار، لان فيها جبل النار الابدية يانار داغ. النار هذه تشعل عندها 4000 سنة ما طفاتش اليوم. تنجم كيف كيف ترى فيها مدينة قبالة، سويسرا متاع دول القوقاز. المنظر مش عادي، خاصة مع ألوان فصل الخريف. كانت هذه أذربيجان، البلد رقم 40. أعمل follow باش تتابعني في رحلتي حول العالم. See you in another country. سلام.